ولا عرفت شغل très très simple بعد قيوس ولا. معليش باك نسيي، هو عنده فله، انا نجيب هيفا معليش. Vas-y. ندير هيفا بلاصه فله، ما نعرفش بصح نسيو كيفاش يدير. يا هيفا يعطيني جواب وهرانيه، يا خويا يا خويا تلعب في الحلال، يا خويا يا اسمع، يا خويا يا خويا deux championnats، يا خويا يا تيتو، يا خويا يا خويا speak English، يا خويا يا خويا نعرف. هاك مليح هاك مليح. هذا مش نقول لك ما نعرفش. ما فهمتش. راك مليح. وقتاش نشوفوك في عمل كوميدي؟ اللهم انا نقول لك يا sincèrement la comédie en elle-même c'est un domaine، كاين كوميدي وين la situation تضحك نقدر نلعبها، بصح كانسان يضحك انا ما نشوفش روحي انسان يضحك. كاين اللي معطيت له، كاين انسان كيقول كلمة راك ضحكتهم كاع. لا parce que انا personnage تاع نبيل عسلي يضحك خويا يا خويا، même كي يقولها انا ما باش يقولها تضحك parce que يجيك في بالك les personnages. بصح عمل كوميديا انا قلت لك اذا كانت la situation تضحك نقدر نلعبوا، بس باش نلعب انا وحدي ن improviser في الكوميديا مش نقول لك مستحيل، mais لازم لها عمل كبير يعني باش تضحك.